لا والله طالع. ايوه، الفيديو صوره. بذر، بس بذر مال شنو ما اعرف. بذور. شباب، صلوا على النبي شباب. اوه، قطع عالي. اتذكر حبيبتي السابقه. لا لا. السلام عليكم شباب، بنات، هلا بكم بالجزء الثاني مال الحديقه. شوفوا شلون رتبتها وخليتها تخبل، وهذا اليوم الثاني من تحدي ال30 يوم. خليكم ويا الفيديو. طبعا شباب، هسه جبت ال stand وثبته. بالله خلينا نشوف طالع بالفيديو. لا لا والله طالع. اي والله زين طالع، وجهي طالع. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، بدا الشغل وخلصت التسخيت. لا، صورة صورة للفيديو، صورة. هذا الفيديو راح يصير على قولتهم مزارع، يوميات مزارع. حسابي على التيك توك هذا قدامكم راح يصير من هاي الصفحة. فهسه شو نسوي شباب؟ عندنا هذا شو يسمونه؟ بذر، بس بذر مال شنو ما اعرف. بذور. شو نسوي شباب؟ بس خلينا ناخذ شويه نرش هنا. بسم الله، يا رب اجعلها خير. كل مكان نرش شويه. بسم الله. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. شباب، صلوا على النبي شباب، صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وال محمد. بس شو نسوي؟ نجيب الماي، خلينا نجيب الماي. ثواني شباب، هذا الماي شباب، هاي الصونده. شو نسوي؟ نرش على كيف عم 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 عم. حتى شنو؟ ينقع. هذا معلومة جديدة هاي من صنديحة. الو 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 الو، صنديحة شبسك كلش حلو. انت منو؟ انت شنو؟ اوه، قطع عالي، استغفر الله. الله، والله تذكرت ايام من كنت ازرع. شباب، اللي واصل النوم حاط like. طبعا انا جاي اعاني بهاي الفترة، جاي اعاني من اشياء واجي توقفني عن النشر، وانا حتى لو بننزل منشور العالم ما جاي تتفاعل وياي. عالم تريد محتوى تعبان، مع احترامات لكم. يعني هسه ما يحبني طلع من بداية الفيديو، وبس الانسان المعدل الطيب ابن وادم ها بقى الفيديو جاي يشاهد وجاي يسمع صوتي. والله تحياتي الكل واحد جاي يسمعني هسه. والله حرفيا اللي وصل الفيديو لهناني، والله يعني ما اعرف شلون اشكرنه. اي بالله العلي العظيم. صافن، انا صاير اصفن هواي. اتذكر حبيبتي السابقة. لا لا، كذب. اليوم ما راح اسقيها، اسقيها باكر. هسه كافي كافي. لو انشلوتي انشلوتي من درب الرياء، من درب الرياء انشلوتي، استغفر الله. نطفي الماي. اللهم صل على محمد وال محمد. انقطع الماي. تعالوا شباب، تعالوا تعالوا. شوف شباب شلون سويته على طريقة ابو الصناديح. اللهم صل على محمد وال محمد. باعوا، يعني نزلت القاع، وان شاء الله يومين ثلاثة راح يطلع. هسه شوفوا، زرعته قبل يومين، قبل يومين زرعته بهذا المكان. باعوا شلون بدا شوية يطلع. باعوا شوية شوية راح يطلع هو. وتحية خالص الطير من ابو الصناديح لكم. وشباب، بنهاية الفيديو لا تنسون تحطون like واشتراك بالقناة. اني ان شاء الله تعالى راح اكمل، بس راح اسويها جزء ثاني حتى ما تملون. يعني تحياتي لكم.